3-2. وكان لقاء ملقا في الدوري اللي انتهى 3-1 كان ايضا تلقوا في شباكهم هدف. يعني اخر 4 لقاءات 8 اهداف في مرمى برشلونه. لكن القوه الهجوميه، القوه الضربه، الانطلاقات. هنا بنتابع ادي الكوره، الخطا الكبير من حارس المرمى، الحارس اندريس فرنانديز، وتمريره واستلام، وهو الجول الاول. قعدوا وقوموا وحطها ميسي، وميسي يبدا الانتصار ويبدا المشوار من اجل الحفاظ على قمه الليغا الاسبانيه، ولما لا، والفريق يقدم اجمل العروض. الخطا من اندريس فرنانديز، العقاب ياتي سريعا، لكن تشافي يمرر. ورقم 30 هذا الموسم للنجم الكبير النجم ميسي. شوف هنا حارس المرمى يطلع يخطئ في التمرير، تصل الى تشافي. هنا بقى سرعه القرار، وشوف ميسي على المهاره العاليه، عدى حلو قوي من ارياباس. وادي اللي جاي من الخلف. خلاص يعني اندريس فرنانديز لما بيشوف ميسي لازم يقعد ولازم يعني هنا طبعا الاهداف تتوالى. وميسي اللي بيسجل هدفه رقم 13 في 15 مباراه في مرمى فريق اوساسونا، يعني لوحده في مرمى اوساسونا مسجل غله كبيره. شوف هنا المهاره، وشوف الترويض والاستلام والمراوغه. عمل كل فنون كره القدم بعقل، بتركيز، بمهاره. لكن هي تشافي هو راح يقول لتشافي انت 2009 2010 المدرب من ليبار. تمريره حلوه قوي، وادي امامنا هنا اوساسونا في منتهى الخطوره. يسجل. لسه بنحكي على الدفاع وعلى دور بوسكيتس. الكره العرضيه بعد مسانده حلوه قوي من المدافع مارك بيرترا اللي تقدم وعمل عرضيه. كره تبعد من جانب دفاع برشلونه، ولوي يسجل التعادل. دائما وابدا اوساسونا يخلق المشاكل لفريق نادي برشلونه. راؤول سيدريك لوي صاحب هذا الهدف اللي سجل في الدقيقة 24. ادي امامنا لسه بنحكي عن بوسكيتس. ادي علم المغرب ان شاء الله. اتمنى التوفيق لاسود الاطلس في المواجهة اللي امام جنوب افريقيا. امامنا هنا بنتابع بيرترا. شوف رمية التماس والهجمة اللي اتعملت. وامامنا اهو اوريول ومفيش تسلل. بوجول عايز يكشف تسلل، يلعب عرضيه، الدفاع هنا يبعدها. شوف بقى هنا لوي مستني، وفين الرقابه؟ بيدرو او بوسكيتس اللي لازم يكون في الحته دي. امامنا ادي الكره العرضيه، وامامنا هنا الابعاد. وحتى الكره قلشت شويه من لوي، لكن الراجل رايح بقوه وراحت زي ما هو عايز. 4 فوز و5 تعادلات و9 هزائم. وادي لمسه اليد على ارياباس وياخد فيها انذار، كان انذاره الثاني، وياخد البطاقه الحمراء بقى اللي تصفر ثم تحمر. وادي امامنا هنا لويس مندليبار اللي يعني يحتج على هذه الكره، وركله الجزاء لصالح فريق نادي برشلونه. لم يهنأ يعني اوساسونا بالتعادل، وننتظر ميسي في هذه اللقطه. امامنا ميسي وحارس المرمى اندريس فرنانديز. هنا في هذه اللقطه سجل من اهدافه 30 هدفين من ركلتي جزاء. وادي امامنا هنا ميسي. يا ميسي هنا في هذه اللقطه يلعب كوره في منتهى القوه، ويضع الكرة على يمين حارس المرمى. الهدف رقم 31 والثاني ليه في هذه الليلة في الدقيقة 27 من ركلة جزاء، بعدما عادل لوي لفريق اوساسونا. لكن حكم اللقاء رأى أن اللاعب رياباس عمل لمسة يد متعمدة لما لعب أدريانو الكرة، ويسجل ميسي الهدف الثاني عشان يتقدم فريق برشلونه 2-1. ادي امامنا هنا شوف ميسي حطها حلوه قويه حتى لو اندريس فرنانديز وجابوا كل حراس المرمى برضه هتروح لانها مركونه وقويه جدا. ادي اندريس فرنانديز يروح في الزاويه والكره في زاويه، وميسي كما هو معتاد ينهي الكره. وان كان ميسي اضاع يعني ركلات جزاء امام اليكسيس سانشيز في هذه المباراة، ولكن طبعا الأولوية كانت من نصيب هذا اللاعب فيا. هنا الاستلام والهدف الثالث، لكن يا سلام يا قلبش، هي دي الجماعية، هو ده البارسا، هو ده الحب، هو ده العشق، هو ده التعاون، هو ده التفاني، هي دي أسرار البارسا. إذا أردت أن تبحث لماذا البارسا هو الأفضل عزيزي المشاهد أن بيدرو رودريجيز يسجل، لكن مين اللي عمل القصة دي ومين اللي عمل الهدف ده؟ اللي داني ألفيش هنا بمنتفاني، هنا كرة، وأمامنا هنا الهجمة الهدف الثالث بيسجل بيدرو هدفه الخامس في الليجا. شوف هنا داني ألفيش كان ممكن هو يسجل، لكن أمامنا بيدرو عايز يأكد وعايز يسجل، وعايزين ينهوا الأمور في الشوط الأول وتبقى النتيجة 3-1. وطبعا المساحات موجودة، ولولو اللي لعب
في القلب، وميجيل فلانيو يراقبوا مين ولا مين ولا مين ولا مين. ادي داني ألفيش والمسانده، وادي بيدرو والتمركز، وادي الامامنا الهدوء، لان النتيجه بقت 3-1 وبيلعبوا ب 10 لاعبين، وساسونا مش هيقدر يغامر. تعدي من مارك بيرترا والاستلام وتغيير الاتجاه وتمريره حلوه حلوه حلوه. الله على الهاتريك، الله على فيا، الله على الاسيست الرائع، الله على ميسي. ميسي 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 في كل مباراه على اوساسونا، ويبقى 15 في 15 في هذه المباريات امام اوساسونا. 15 مباراه ب 15 هدف، لكن هذا الموسم يرفع الرصيد ل 32 وسباق الهدافين مفيش حد احسن من حد. رونالدو هاتريك في مرمى ختافي، وكان منهم ايضا هدف من ركله جزاء. ميسي يسجل الهدف امامنا هو في الدقيقه 56، لكن فيا يصنع وميسي يسجل، وهو البارسا يعني يستعرض قوته في هذه اللحظات. ادي فيا تمريره حلوه قوي، وميسي بهدوء، واندريس فرنانديز والدفاع، وميجيل فلانيو يسقط دائما وابدا. هنا برشلونه يعني يسقط المنافسين، وميسي بمهارته يجعل ميجيل فلانيو يرتطم بزميله حارس المرمى. شوف فيا وشوف التمريره عملها بين قدمي مارك بيرترا اللي يعني هو سبب المشكله. خطأ في التغطية من مارك بيرترا، وأمامنا هنا الانطلاقة، المحاولة اللي فيها أهداف وفي لسه المباراة. الخامس للبارسا والرابع لميسي. أمامنا بقى إيه، هو عارف الطريق. هاتريك في العام الماضي في لقاء 8 لا شيء، حتى الآن 5-1. هدف في الدقيقة 56 كان الهاتريك، وهدف لميسي في الدقيقة 57. يعني البعض كده يضيف من عنده سوبر هاتريك، مش حاجه اسمها سوبر هاتريك. يعني لما نقول الهاتريك عشان نرفع قبعه، لكن ايه بنرفع قبعه سوبر هاتريك، يلا خليها سوبر هاتريك زي ما بيقولوا. لكن ميسي يبدع. برشلونه يعني يرد على رباعيه الريال في مرمى ختافي قبل كلاسيكو الكاس نصف النهائي، وميسي يبدع، وتمريره رائعه من النجم امامنا المتميز جدا في هذه اللقطه. يعني المسانده من ادريانو واللمسه الحلوه. ادي فيا الادريانو لميسي. الكره حلوه، الاداء جميل، وميسي يخترق وفيا ينطلق. ويعني هو ده برشلونه. ميسي لا يهتم بالارقام القياسيه، لكن هو ارقام وبطولات والقاب، ولما لا، وهو الافضل في العالم ليونيل ميسي، صاحب الرباعية في هذه الليلة وصاحب الأداء المتميز. وبرشلونة في هذه اللحظة